إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. الله يفتح عليك يا شيخ. اللهم زيدك. الله أكبر. الله يا مولانا كده يا سيدي كده. الله والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا. اللهم صل على النبي. الله أكبر. الله يفتح عليك يا شيخ. إن الشيطان للإنسان عدو مبين. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم. الله الله يفتح عليك يا شيخ. الله يا عم الشيخ سيد. الله يا سيدي. نعم. الله أكبر. الله يا مولانا. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. كده يا مولانا. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم. الله يفتح عليك يا شيخ سيد. اللهم صل على النبي. اللهم زيدك. اللهم اكرمك يا مولانا. الله أكبر. كده يا سيدي كده. اللهم زيدك من نعيم. وتكونوا من بعده قوما صالحين. كده يا مولانا كده. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى
ضلال مبين اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم. الله يا عم الشيخ سيد. نعم يا سيدي نعم. الله يا قرآن. وتكونوا من بعده قوما صالحين وتكونوا من بعده قوما صالحين. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. الله يا مولانا. الله ربنا يزيدك يا سيدي. الله يفتح عليك يا مولانا. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون أرسله معنا الله يدينك من نعم الله. الله يا مولانا. نعم يا سيدي نعم. الله يا قرآن. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون
سيدي كده. الله يفتح عليك يا عم اللهم الحاج. أكرمك. يا سيد. الله أكبر. الله الله. اللهم أزيدك يا سيدي. الله. اللهم افتح عليك يا عم الشيخ سيد. قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون. الله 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 الله. الله يفتح عليك يا مولانا. الله أكبر. اللهم أكرمك يا عم الشيخ سيد. وكده يا مولانا. الله أكبر. قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون. فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون. وجاءوا أباهم عشاء اللهم ازيدك يا عم الشيخ سيد. نعم يا سيدي نعم. الله الله الله. الله يفتح عليك يا عم الحاج. الله أكبر. جميل يا قرآن الله. الله الله. وجاءوا أباهم عشاء يبكون. الله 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 الله. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا. فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت
عم الشيخ سيد. لا إله إلا الله. نعم يا سيدي نعم. الله الله الله. الله يا قرآن الله. كده يا سيدي كده. لا إله إلا الله. والله المستعان على ما تصفون. يا سيدي نعم. يا سيدي كده. وجاءوا أباهم عشاء يبكون قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل. الله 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 الله. كده يا سيدي كده. اللهم زيدك يا عم الحاج. اللهم زيدك يا عم الشيخ سيد يا رب. الله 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 يا قرآن الله. الله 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 الله. نعم يا سيدي نعم. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة. الله الله. عليك يا عم الحاج. اللهم زيدك يا عم الشيخ سيد. الله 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 الله. الله يفتح عليك يا مولانا. الله كده يفتح يا سيدي عليك. كده. الله يفتح عليك يا مولانا. والله عليم بما يعملون. وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. الله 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 الله. الله يفتح عليك يا عم الحاج. اللهم زيدك. اللهم ارضى عليك. الله يرضى عليك يا مولانا. اللهم صل على النبي. الله أكبر. الله يرضى عليك يا مولانا. وجاءت سيارة
فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة. الله يا مولانا الله. اللهم زيدك، اللهم قيمك يا عم الشيخ سيد. كده يا سيدي كده. الله يا قرآن. والله عليم بما يعملون. وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين. وكانوا فيه من الزاهدين. وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى كده يا سيدي كده. الله يرضى عليك. وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين. وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى اللهم صل على النبي. الله يفتح عليك يا مولانا. الله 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 يرضى عليك يا سيدي. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمري ولكن أكثر الناس لا يعلمون. الله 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 الله. اللهم زيدك يا عم الشيخ سيد. الله الله. وحد الله وحد الله يا سيدي، لا إله إلا الله. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله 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 الله. اللهم زيدك يا عم الشيخ سيد. اللهم اكرمك. الله الله الله. وحدوه. صلى على الله النبي. إيمانك. الله الله. لا يرضى عليك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي. الله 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 الله. اللهم زيدك يا عم الشيخ سيد. اللهم صل على النبي. اللهم قوي ايمانك يا عم الشيخ سيد. كده يا سيدي كده. الله يرضى عليك يا مولانا. الله يرضى عليك. الله يشرح صدرك يا مولانا. إنه لا يفلح الظالمون. ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. ولقد همت به وهم
لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. الله اللهم زيدك، اللهم قوي ايمانك يا عم الشيخ سيد. كده يا سيدي كده الله يا سيدي. واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب. قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم. ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. اللهم اشرح صدرك، اللهم زيدك يا عم الشيخ سيد. اللهم صل على النبي. كده يا سيدي كده. كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب. قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم. الله اللهم صل على النبي. اللهم صل على النبي. اللهم زيدك يا عم الشيخ سيد. اللهم اشرح صدرك يا عم الشيخ سيد. عظمة يا سيدي. كده يا سيدي كده. قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين. وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين.
فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين. الله يفتح عليك يا عم الحاج سيد. اللهم زيدك. اللهم اشرح صدرك. الله أكبر. الله صل على النبي. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا. الله اللهم صل على الله يا سيدي. الله يرضى عليك. اللهم اشرح صدرك يا عم الشيخ سيد. الله يا بركة. كده يا سيدي كده. وحدوه صلوا على النبي. الله يا قرآن الله. وقلنا حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في
لفي ضلال مبين. فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا. الله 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 يا عم الشيخ سيد، اللهم اشرح صدرك، اللهم اكرمك يا سيدي، اللهم زيدك يا عم الشيخ سيد. نعم يا سيدي نعم. فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن وقالت اخرج عليهن فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. اللهم زيدك، اللهم اكرمك، اللهم اشرح صدرك يا عم الشيخ سيد. وقلنا حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. وقلنا حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسي فاستعصم. الله وقفت عليك يا حاج. اللهم زيدك، اللهم اكرمك. صل على حضرة النبي. ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكون من
من الصاغرين قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم. الله يرضى عليك يا مولانا. الله يا قرآن الله. ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكون من الصاغرين. الله قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين. الله يرضى عليك يا مولانا. الله أكبر. الله يرضى عليك. الله قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين. فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم. صدق الله